الجلال وإلى قدرة الحبيب محمد بن حسن الأبشر وأسلم وقرآن يقول الله لهم الفاتحة. فيا أيها الرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا من يكتب وصاله يتقدم مناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أشراف بدر بالكون أشراف يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكرم بدائي يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه
فحين قرب عن وضع هذا الحديث أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالتوحيد وأنظار الجود الإلهي على عين الوجود تزيد وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وقدرة نشف اقتداء هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق النور غفر الحق حكمه على من أتم الله عليهم نعمه من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود أو شاركة لها في هذا السماق المندوس عليه فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالكرم